خوتي السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في nouvelle vidéo. Normalement ان شاء الله باذن الله اليوم راح تكون la dernière partie تاع jeu Resident Evil 4. Normalement ان شاء الله اليوم راح نكملوا ال jeu، mais قبل ما نبداو حبيت ندير un petit remerciement la marque Loupedeck بعثوا لي هاد الحية. بصح لداخل كان غير les câbles كتابات وما فيهم حتى فايده، الصح كاع في هادي. Voilà واش بعثوا لنا l'équipe. تعرفوا les Stream Deck، هذوك les touches صغار، هذوك اللي يوتيليزيهم في les streams ولا اللي يجيروا بهم les streams. Eh ben هادي كيما Stream Deck، وشنو غير هادي حاجة خير. فاش هادي عجبتني خير من les Stream Deck؟ الحاجة الاولى فيها هاد les manettes هادو اللي ديرو هاد les manettes هادو اللي دورو، كل واحدة تكونفيغوريها كيما حبيت. فيها هاد les touches لتحت تقدر تستعملها ماشي غير في les streams ولا live، تقدر تستعملها في ال montage، editing، traitement d'image، Lightroom. يجي معاها logiciel تستاليه وتكونفيغوري هادو les touches كاع كيما حبيت باش ال live تاعك يسهلو، تقدر تجيريهم وتبدا تستريمي facilement. ولا نقولوا زعما راك تكونيكتي بعد حاب تفتح une page directement تاع كروم، تدخل directement سهلة مهله. L'équipe fonctionnalité واحدة اخرى عجبتني، زعما راك داير live تقدر تاجوتي des sons، des effets كيما هذا. ميغال. حبيت نشكر ثاني la marque Atoll، je sais pas ولا تنطق كيما هكذا، بعثوا لي l'équipe هاد العفسة هي الحلم تاع كاع les créateurs de contenu، هذا هو الحلم تاعهم. وشنو هذه؟ هذا support ولا stand ولا كيما حبيتو، يلصق في ال trépied ويخليك توتيليزي الكاميرا تاعك horizontale ولا verticale ب mouvement واحد برك. دوك نوريكم. Voilà، تبلاصيها هكذا مع الكاميرا facilement عادي normal، ومن بعد تبلاصي ال lens تاعك. وشنو ماشي كاع les lens اللي يجوا معاها، mais la majorité تاع les lens كاع يجوا. ومن بعد كي تحب تقلب الكاميرا تاعك من l'horizontal لل vertical، من الافقي للعمودي، دور غير هذه برك. Voilà l'équipe، وتقدر تخليها لاصقه في ال trépied تاعك ما تغبنكش كيما انا عندك راني مخليها لاصقه في ال trépied. نحتاج نفيلمي فيديو التيك توك ولا reel، دور وقلب حبيبي. شبيبة اذا راكم مهتمين بهذه المنتجات الرائعة راني ندير lien تاعهم تحت في la description. وكالعادة هاد la vidéo sponsorisée من la page Select Game Store، اللي تاعهم ثاني تحت ديرهم في la description. ودوكا وشنو نبداو؟ حاجة باينة، هيا بدا. L'équipe كيفاش طول المرة ضربنا مع المعلم تاعي sensei، وليون قال له سوف يفوت التلميذ المعلم، finalement التلميذ قعر المعلم قعرته. ومن بعد واش صرا؟ يا جدك هذه ننسى بزاف، وقيلا كبرت خلاص، وقيلا حكمني الزهايمر، وقيلا حكمني الزهايمر. صبر شوف، صبر شوف وشنو هذا؟ ما هذا؟ Putain, c'est bien gardé là-bas. أوه، انا حسبالي بلي كاين جزيرة واحدة اخرى راحوا ليها، هي غير نفس الجزيرة. Sanctuaire. وهاهي هاي اشلي مع هذوك ديال جدك عايشوش مع هذوك البنات هذوك اللي دايرين les couches في راسهم. وانا حسبالي واش حسبالي؟ انا حسبالي بلي De nouveaux articles étrangers. إيه خلاص بلا فمك. انا كنت حسبالي بلي راحوا لبلاصه كاع واحدة اخرى، انا كنت حسبالي راحوا لبلاصه واحدة اخرى، وهي غير نفس الجزيرة. يا جدك هذا راهي باز. ما تقوليش شافني، ما تقوليش شافني، ما تقوليش شافني، ما تقلقش، خلي الوضع relax. واو وين جدك؟ شنو هذا؟ كوبتر! شكون هذا مول الكوبتر؟ شكون مول الكوبتر؟ شكون مول الكوبتر؟ بالخير، هضروا معايا ولا معاهم؟ هضر معايا. بالخير، bonjour. اوه مايك. Hannigan. بعثوه لي بيعاوني. واه اصبر. Oh my God، يا الهي يا للروعه. هو ما يتيريش بصح كي خرج تيرا يعني يا يتيري كاع يا ما يتيريش. اخويا مايك بشوية عليا برك، ال aim راه عندك شوية عيان يعني. حبيبي حبيبي مايك هذا والله غير ناس ملاح يعني، جا في وقته. يا تيري عليهم. Voilà voilà، راك تقتل فيهم ولا تقتل فيهم؟ بصح صبرت شو، صبرت شو l'équipe. هاد la base، هاد la base، هاد la base، هي هاد la base اللي كنت فيها من قبيل. تما هذاك بوخشبيه هذاك ما دارليش عيشوش، واسمو عمي عمر. عمي عمر، عمي عمر ما دارليش عيشوش، بلاصة واحدة اخرى. وانتو شنو هذا؟ اصبر اصبر اصبر، يا جدك شنو صاري؟ حببها pas mal du tout، لكنه يريد قتلي انا ثاني يعني، راه يعمل فينا كاع كيف كيف. ارباح ارباح. Voilà. شابه شابه خويا مايكل، بارك الله فيك خويا مايكل. ايه ومن بعد واش كاين؟ وشنو هذا؟ يا جدك ما هذا؟ واه راح يتيري عليه. اوه طيحوا لي الطيارة. L'équipe بصح شو هاد les zombies يعرفوا يديروا بسلاح، هادو هما اللي قرينا عليهم في la partie اللي فاتت، قال لك des zombies بصح شنو عندهم في راسك فاهم؟ اوه لازم نطرطق هاد ال lance-roquettes. عرفت بلي مش راح يتفتح، عرفتها يا عرفتها. شوف كاين هاد، اصبر voilà ريح كيما راك. Voilà voilà اصبر ما تخدعش ما تخدعش. Non zombie تاع الصح ما يخدعش، زومبي تاع الصح ما يخدعش. واو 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 وشنو هذا؟ اتخلطت. كملت كاع سلاحي، يعطيكم الصحة. اوه راهي معمرة. يا جدك اركض اركض هنا على الراس نتاعك خماج. واحد تيري عليه بال flèche ما باليش. L'équipe هاي الطريق. اصبر شو؟ ايه من بعد هذا هو الصندوق هنايا. بصح كيفاش نحبسو؟ كيفاش نحبسو؟ استنى تشوف. ارقد ضربته على السرة. هيا خلاص موت. انتوما قاعدين توقبوا، قاعدين في البايكون توقبوا مالكم؟ ما تعرفش تأيمي يا حمار. هيا موت. يا كيفاش راح نحبس جدة هذه انا؟ كيفاش؟ شوف اصبر نزيدو نطلع نشوف واش كاين بعد تبان. واش تحوس؟ موت. فهمت كاع واش صار؟ الاخرى الاخرى راهي صاريه. الاخرى الاخرى مات. واش هذا؟ واش هذا؟ واش هذا؟ اتحرقوا اتحرقوا يرحم والديكم. مات. لا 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 يرحم والدين بابك راح نلوف. لا لا شحال نكرهوا هذا الزومبي يا عياف. مات مات مات. صح اصبر شوف دقيقة وخلاني فهمت، وخلاني فهمت، وخلاني نتيري عليه بمدفع. Je pense نتيري عليه بمدفع. Voilà bon انا حسب لي مدفع mais اصبر شوف. C'est bon voilà. اصبر شوف اصبر شوف. Viande hachée دوك، viande hachée تاع الزومبي. شيش كباب. شكون قالك نوض؟ شكون؟ شكون قالك نوض؟ شكون قال جدك الحلوف نوض؟ ها؟ تحولت يا جدك. صح دوكا واش نديرو؟ دوكا ماذا نديرو؟ ماذا نديرو؟ حبيبي éclate-toi bien يرحم بابك. بعثني les zombies تقول لي éclate-toi éclate-toi معناتها استمتع. علاش تهدر علاش؟ يا جدك شنو هذا الزومبي هذا اللي ما يفهمو؟ موت موت موت. نقطعك انا بالموس، بالموس نقطعك انا. هذا هما les zombies اللي قال لك عليهم واعرين، قال لك باللي اصبر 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 اسمح لي اسمح لي اسمح لي اسمح لي اسمح لي اسمح لي والله غير اسمح لي والله ما زدت نعاود. يا جدك معمره بالمدافع. هاي معمره بهم. ليك ليك ليك. يا جدك ما خليش نتنفس. شوف la technique تاعي نتيري عليه من برا ومن بعد ندخل نضرب نقتل هادو صاحب المدافع اللي هما الواعرين هكذا. ارقد voilà ومن بعد ندخلو نفايتيو هاك voilà. الحمد. الحمد لله. واش كاين؟ واش كاين؟ واش كاين؟ واش كاين؟ اسمح لي اسمح لي اسمح لي، اصبر شوف. voilà ضربته على راك تعرف دوزان العرس. اسمح لنا اخويا الزومبي، ماكش راح تزيد تجيب الاولاد. malgré ما ظنيتش شكون اللي تقبل بال figure تاعك هذيك الشابه. واش كاين منها؟ نطلع منا الفوق اللي كانوا يديروا بالمدافع، نوتيليزيو مدافع. voilà هاي الراجل فيكم يقرب الراجل. شنو هذه؟ بصح علاش دايرين هذه الموسيقى تاع الحماس؟ علاش؟ خلاص فهمنا بلي رانا في خطر والحالات وراح تتبردل خلاص c'est bon c'est bon c'est bon. واش درت؟ l'équipe والله غير عبص، والله ما شفت واش صرا، والله ما شفت. عبص قفله normalement. اصبر، ريح كيما راك، ريح كيما راك. احبط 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 احبط، ما تخافش. مات مات، قتلتو زعما، قتلتو l'équipe زعما، قتلتو l'équipe. راني عبصت قفله واقيلا من هي كعبك هذه. هي قفله واحده اخرى. okay okay let's go. وقيلا لازم نعبط زوج قفالي باش نفتح الباب، parce que علاش مول الكوبتر واش قال لي شبيبه؟ قال لي بلي كملت لي ال munitions donc tu dois te débrouiller. نديبرويي وحدنا، واش راح نديرو يعني؟ on va danser on va غامله على بالي. c'est bon خلاص، ما تبدوش تسبوا في جدي في les commentaires. والله غير عرفتها. mastermind ماشي masturbation. صح صح. وراني هنايا. okay okay موسيقى خلايع. خلاص رانا فهمنا مسيو المخرج. خلاص c'est bon ياي c'est bon. وشنو هادي؟ راح نضر هنا، باين راح نضر مع boss. اوه كي يطلع قال لي كي نخرجوا من هنا قال لي نخلص لك سكره. مسيو انا مسلم يعني ما نشربش الشرب. I am مسلم خويا مايك. بديتها مليح بصح خسرتها يعني خسرتها. خويا مايك ما قصرش كاع تاع شرب. والذبان تاع الشعر شحال نكره جدو هذا الذبان، يلعب على ال moral. شحال نكره جدو هذا الذبان. voilà voilà parce que قلت لي نروح نخلص لك سكره، نروح نشربوا في بار. voilà دعاوي الشر، هذه هي سوء الخاتمه، سوء العاقبه. كون قلت لي خلص لك فطور عند هشام كوك، ممكن تخلص فطور عند هشام كوك. عمي امر. اوه جو ابك بلي راني نهضر وتشوف ماشي مكونسونطري كاع. ما تقوليش مات مول الكوبتر، طردك الكوبتر l'équipe. والله غير راني نهضر شغل مانيش كاع حاط، والله العظيم. ما تقوليش مات، ما تقوليش مات، ما تقوليش مات. تاع خويا مايك انت ثاني جايح، انت ثاني بغل خويا مايك. كيفاش ربع البنات يطيحوا كوبتر؟ انا ها بدلت زوج حبه كابوس ماتوا. اسمح لي خويا مايك، تا بالك ما تاعش السوق، بالك nouveau permis. ما هو مش nouveau permis، مش معلق 80 في وشنو هذا؟ est-ce que من الطريق؟ صبرت دقيقة، سنت نشوف واش كاين مليك ونعاود نرجع. وشنو منها؟ ما قريتش كاع، والله ما قريت. l'équipe هاي من الطريق. بلا صبرت دقيقة نروح نشوفوا ليك واش كاين في هذاك البير ونعاودو نرجعو. l'équipe كتبوا لي في commentaire شكون Resident Evil اللي عجبكم كاع. انا Resident Evil اللي خوفني vraiment كاع 7. L'équipe 7 يخوف، ما فيهاش كاع نقاش، هو اللي يخوف بزاف. Jusqu'ici هذا راه عاجبني، mais Resident Evil 2 واش كاين منه؟ ما تقوليش من ثاني طريق. وشنو هنايا؟ Okay bonus برك. وشنو هذا الصولاجان؟ العصا الملكية. عندهم اخوتنا. او هذا ماشي هذاك سادلر، هذاك عمي امر. شو كاتب؟ قال لك عظام اخوتنا تسكن في كل الامم. Okay ما فهمت والو. دماء اخوتنا تمدنا بالطعام، يشربوا الدم تاع خاوتهم، نموت فقط لنولد من جديد. عاد السيد هذاك يبان سمحونا شباب هذاكم تسمعوا في كلاكسون برا فايت cortège. الناس تزوجت وانا نلعب في les jeux. والله العظيم. Et en tout cas انا même كي نتزوج نبقى نلعب les jeux. هذاك انا كنت نقصر معايا ما قلت لها même كي نكبر نبقى نلعب les jeux، même نبقى شيخ. Imaginez شيخ وندير ال gaming. L'équipe، شفتو داك الفلتر هذاك تاع الشيخ؟ خضر. ما هذا؟ ما هذا؟ واه، اصبر اصبر اصبر، هذا واعر، هذا واعر، هذا واعر. اصبر دقيقة، اصبر دقيقة. واش جابو هذا هنايا؟ واش جابو هذا هنايا؟ الزومبي اللي يشطح عليه، واش قلت له يبدا يدير لك كيما الرقده الرقده. هذاك انا نقصر معايا، من بعد قلت له انا والله même si نكبر نبقى نلعب les jeux، ندير sport، نلبس Converse. ما باليش انا شغل l'âge c'est juste un nombre، راك فاهم؟ زعما جيت راح نعطيكم، فاهم، زعما نصيحة وكذا، فاهم، جيت راح نقول لكم l'amour n'a pas d'âge. هي ما عندها حتى علاقة بالموضوع اللي نحكيو فيه. يرحم والديك ما تخرجش. صبر شو نتوشيو هذا، نزيدو نتوشيو هذا. هاي روح، ما كان حتى واحد مالها. استنى تشوف نقل عينه بيولوجية. يرحم باباك. L'équipe، قال لك بلي كانوا نقلوا عينه. Bon، اصبر، قال لك بلي هاد البلاصة كانت سجن، حبس. قال لك بلي كاين بزاف عينات نقلوهم من بلاصة لبلاصه. هاد العينات قال لك ولاو، وقيلا هذو هما العينات، راه معمره بالوحوش لداخل. قال لك واحدة من العينات قال لك قتلت السجناء. ما تتمسخرش. سوار فاخر. L'équipe، هذاك النهار ضحكت عليه حتى كرهته صح. اشفاو التنمر. سوار فاخر قريتها سوار تاع فخار. قال لك العينات قال لك بداو يوالفوا درجه الحرارة المنخفضه. قال لك بصح وحده قتلت بزاف الناس. يا ربي يكون هذا ما يكونش وحش جديد. عباك شغل راني نحي في ال casque شغل parce que مهاوش. اصبر، درجة الحرارة منخفضة، voilà، هاي عندك هذه درجة الحرارة وهذه راهي معمرة يا جدك. L'équipe، هذا راهو مفتوح، يا حسرة هي الشعر تسكر علي الباب. اصبر l'équipe، نسمعت حاجة تتحرك. L'équipe، يرحم والديك. لا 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 لا، يا البغل يا البغل، بشوية يا البغل. اصبر دقيقة، عرفتها عرفتها عرفتها. هذا راه خرج منا ثاني. بشوية برك. علاش راك راح تخرج؟ اقعد لداخل. يا ثورة مخرجوا كاع هذو، علاه؟ ماشي عقلية هذه كاع. راح يخرج فيا هذاك الوحش، هذاك اللي يشطح العلاوي، هذاك الزومبي اللي يشطح بكتافه. عرفتها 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 عرفتها. اصبر، استنى استنى، بقى له قلب في الكلية. يا ربي ما ينوضش، يا ربي ما يوليش تاع شوك. يا ربي حموك حموك. والله عرفتها. وين راه؟ هاموت هاموت بركة ما ترنك. L'équipe l'équipe، يرحم والديكم، هادو علاش نقلوا جدهم من لهنايا؟ علاش علاش جاوبوا؟ لازم ما نتوشيش. ربي علاش راه يتحرك؟ لعب لي على ال moral. شو حنا هذا واش نكره في Resident Evil. بسم الله يا ودي، نقول لك حاجة، دوكا يخرجوا كاع ما على باليش بيكم. اصبر اصبر، رانا bien رانا bien رانا هايلين. Voilà، اخرجوا دوكا لكم رجاله، مانيش سامع بكم. قلت لكم Resident Evil 2 عجبني parce que شغل جاي شغل العقلية شغل zombie classique تاع بكري وعباد ياكلوا في بعضهم. ومن بعد شغل كل ما ولينا نافونسي في Resident Evil كل ما ولات تتخلط ولاو وحوش كثار. من الاخر انا اللي عجبني كاع ال sept وال deux، ال huit مليح بصح ما يخوفش كيما راك headshot. عجبني خير من ال huit. Je pense نتوما ثاني ال sept شغل تحسوا من الدار مروحنا تخوف كذا. صحة. وشنو هذا؟ انت اللي قتلتي لي صاحبي مايك كلبه. اوه راني قريب واسمو لل sommet. قال لك activer لي القمه. ليك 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 ليك، راني قريب نوصل. اصبر، راني نسمع في كوبتر. لا لا كوبيرتا. واش باك واش بيك واش بيك فتك واش بيك؟ خلاص انا فقنا لك بليك فقت النوم. C'est bon. Oh my God، يا حسرة نسيت كاع باش نشري واسمو، نسيت باش نشري lance-roquettes، والله غير نسيت. معليش دوك نشرو ديك الخطرة اللي مرة كي نتلاقاو مع ديك ليبيا نشريو عليه. حسنا جا بلا aim خويا، شوف بلا aim، بلا viseur خويا. دقيقة، مات، ما حبش يموت. اوه هاي مصباح ربي نكسر في راسي هكذا، نسمع في ذبانة. لا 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 لا، اصبر دقيقة، اصبر دقيقة، اصبر دقيقة، معمر غاشي. يح فيا بومبا، ترديت عليهم الحمير. يا حسرة هموتوا. L'équipe هذه راهي معمرة ب les zombies، هذه la base تاعهم زعما. ضربتو على فاهم، ضريتو طوحلتو يا زلمة. يا موت موت خلاص، ما تضيعناش وقتنا خويا الزومبي. موت. حسنا تشخ سيد قبراني. يا جدك الحلة راهي كبيرة هنايا، الحية راهي كبيرة هنايا. لازم نكونسونطريو على الاهداف تاعنا، يعني لازم نبقاو مركزين على الاهداف تاعنا. راني نسيت روحي قاعد نكونيكتي في تيك توك والحالات والمدام ما يتسنى فيها. C'est pas sérieux ça، c'est OK، ني فهمت خلاص. دوك نروحو مليك، من بعد ندورو نروحو مورا هذيك la machine هذيك اللي تيري. يا جدك يا جدك، اصبر دقيقة بلا سياح. هاك دقيقة، هاك خويا الحلوف. استنى شو دقيقة، استنى استنى استنى. شوف لازم تخليش يتنفس الحلوف. Voilà voilà، استنى شوف دقيقة، لازم الحلوف jamais تخليه يتنفس. اصبر تشوف، اصبر اصبر. حسرة ما تقولش خسرت البومبا، ما تقولش خسرت البومبا، خسرت البومبا. وعلاه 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 يا كيف خسرت البومبا؟ جبلوني. لا لا وعلاه وعلاه. شوف ما بيش راح ندير، ما تقلقش. اصبر شوف، مات حبيبي حبيبي. اوه جدك يا بحال. اصبر اصبر. يا جدك اللي كيمسحوا علي سكت، والله غير كنت مكونسونطري. الرتيلات الزومبي تاع الحشيش الحلالف، والله غير تهاوش، والله غير تهاوش. سمحوا لي l'équipe، راني نجاهد عبالكم، راني مت. شوف باش نصارحكم، والله غير راني مت، راني عاود، راني مت، راني عاود. اصبر شي دقيقة. Voilà l'équipe لازم نروح لهنا، ما بقاش بزاف، لازم نروح la terrasse هذه اللي كتغلقت لي الطريق. Voilà خلاص c'est bon، خلاص خلاص يرحم والديكم، خلاص خلاص. الذبان الناموس الشعر خلاص. اشترم ترم. الاغنية هذه ما حبش تخرج من راسي، واحد الترند راه في تيك توك تاعت الاغنية التركية راه غير دور لي في راسي. اسمحوا لي يعني لا صدعتكم بها، يعني صوتي شباب، يعني normal تقدروا تستمتعوا. اصبر اصبر. Voilà هكا نغلق باش واحد ما يجي موراي. هاي الهضرة mastermind. واه les clics راهم يعبدوا في هذا الصنم والعياذ بالله. ها شوف الاله تاعكم، هاني نقتل لكم في الالهة تاعكم، ما درت لي والو تما، ما كاينش منها. يجب تعاقب اشلي، حاجة باينة يا ربي، مصباح ربي تقول لي تعاقب اشلي. على ça va être chaud. ما تقوليش بلي رانا قريب la finale l'équipe، ما تقوليش بلي رايحين نكملوا ال jeu، ما تقوليش بلي رايحين نكملوا ال jeu. الزعيم الاول ادم، الزعيم الاول، الزعيم الاول يا اخي اسمه. اصبر شو الملاذ. اوه ها هي اشلي، والله ما شفتها، والله ما شفتها. يا جدك قوة المغناطيس، أنا حاسس شي قوة. يا جدك. simplement partager ce don avec le plus grand nombre. اكبر عدد من الناس؟ واش دخل الناس؟ Vois-tu, nous sommes tous liés par le corps sacré. القوة المقدسه. Maintenant ta chair, tes os, toutes tes pensées font partie intégrante de nous. الحاج، ماذا بيك تبعد عليا لهيك، ما تتحككش عليا يعني. Pourquoi rejeter la انا توسوست لك. alors qu'il te suffit d'accepter ce don sacré? راه يتحكم فيا parce que داروا لي الفيروس. عمي عمر، واش راك دير؟ عمي عمر، واش راك دير؟ هذوك واش بيهم تاني اللي مقمطين راسهم هكذاك ما يتنفسوش؟ بصح علاش راه حاب يدير هاك؟ يا من نسى قدامك وضحي بهم. واه، اوه، راهي جات السوسيالا. هي جاتك. ايه، هي ما دارلهاش واسمو الفيروس، هي ما دارلهاش الفيروس، ما يقدرش يتحكم فيها، وانا دار لي الفيروس. يا جدك، وشنو هذا؟ واه، بزق الرصاص من يدو، aspiré كاع الرصاص اللي كان في ال corps تاعو، بزقو بيدو. بيبي خشين. وشنو هذا؟ لازم نروح واسمو مختبر تاع لويس، لازم نروح لل laboratoire تاع اليخاندرو. اوه، مسكين راح يموت. Laboratoire B. Ça devrait être par là. Level 1. ما نقدرش نشوف ال map. اوه، مسكين راح يموت، مسكين راح تموت. اوه، ارواح ارواح ارواح. يا جدك، راك شو هاد les visions l'équipe؟ هاد les visions اللي يجوا parce que راه فيهم الفيروس في زوج، وهذاك عمي امور راه يتحكم فيهم. ليك ليك، الماء الماء، الارض راهي معمره بالماء. راحوا يحوسوا، نساو العين مفتوحه. غامله، ابالي بلي غامله. خلاص، عندكم نكتة اخر من هذه كتبوها في commentaire. بالتفاعل، واش انا بديت نعرف القول بتاع التفاعل ها؟ Tu résistes encore. هخرج من راسي خلاص. عمي عمر، عمي عمر، خلاص. يا جدك، ليك ليك العروق تاعو. وا دوكا الارض راهي مزرزقه من الفوق ومن تحت. وشنو هذا؟ وشنو هذا؟ Oh my God، انهم الارواح الشريرة. يا خلاص، نوض يا نوض، المرة راح تموت يا نوض. يا جدك، المفتاح اللي عطاه لي اليخاندرو. راني وصلت لل laboratoire. هنا في ال laboratoire قال لي تقدر، هنا في ال laboratoire، هنا في ال laboratoire قال لي تقدر، هنا في ال laboratoire قال لي تقدر t'éliminer الفيروس. دوك راح ندير لها opération، راك شغل اللي موصلها الدم، واقيلا شغل كي الحجامه، يجبدوا لها كاع الدم، حجامه. Non, pas question. Les femmes d'abord. Je te l'ai dit. Je vais te ramener chez toi. يا جدك، الفيروس اثر كاع عليهم. Poste travail كذا، C Program Files، poste travail شحال قديمه. شو هنا تفهم بلي صح خاطيني Windows l'équipe. انا عندي واحد 10 سنين ولا فيت 10 سنين نخدم بال Mac، ماشي راني نزوغ زعما وين نخدم بال MacBook و Apple كذا، c'est juste شغل نخدم بيه مونتاج. شو كي كنت poste travail صح بكري normalement كانوا يقولوا poste travail، دوكا كتبوا في ال Windows كمبيوتر normalement ياك. الفيروس راهم يشوطوا فيه، راهم يفتوا في الحجر. اللازير شغل يخترق الجسد. خلاص خلاص. يا محاينك، نحاول الفيروس، بصح ليك ليك ولات كاع معرقه. والله غير les hommes ليون، والله غير les hommes. بصح ما كملتش الخدمة تاعك ياك؟ قلت انه نرجعك لبابك سليمه. Fin de chapitre. OK، تبقى مازال حكاية طويله، لكن كملوا ولا لا؟ لا، كمل كمل، هذو راهم مدينا. Ashley. اشلي. Ashley. اه دوتني. J'ai cru que t'allais mourir. اوه، عنقتني عنقتني عنقتني، ولا تشتيني نتزوجوا ونولي وزير. جو بايدن يديرني وزير ولا درنا l'affaire. C'est moi. Tu peux te lever. اوه، داوتني. اوه، واخيرا ما داوتنيش مليح الحماره. Un plan. شنو هاد الخريطه؟ Ouais, j'ai trouvé ça. وشنو هاد الخريطه؟ Apparemment, on peut sortir en allant par là. انا هربين. On est une équipe, non? انت يا العمر ماشي l'équipe. Continue comme ça. يا انت ماشي l'équipe، انت المدام، انت المدام، انت المدام. اصبر، شحال في عمرها؟ شحال ثاني؟ بالك راني نكحل وحده صغيرة باقي. Tout ça, l'élimination des parasites. فصل السادس. Louis. Ouais. OK. Grâce à lui. اوه، مسكين اليخاندرو. Un vrai miracle que ce truc ait démarré. واو، داك ليك ليك، هاد la machine هادي خادمه. شو شوك شو شو، carte mère مكسرة كدا. لويس هذاك يحب ال bricolage. اصبر شو دقيقه. OK، قال لك كانوا يكتبوا، قال لك بلي الطفيليات هذوك لازم يا تداويه اذا كان في مرحلة جديدة مش متقدمه، تقدر تقتلو، دير vaccin يحبس النمو تاعو، بصح اذا كان تطور طفرت خلاص، لازم يا تحرقوا. اصبر، l'équipe Umbrella، l'équipe Umbrella، ما تقوليش اليخاندرو هذاك اللي في الوسط. L'équipe اليخاندرو يخدم في Umbrella طبيب. Oh my God. قال لك اذا كان الطفيليات هذاك، قال لك اذا زعما par exemple avancé في ال système nerveux، يمشي مع الجهاز العصبي، c'est bon خلاص، tu dois le détruire هو وبنادم في زوج à la fois. اصبر، شوف l'équipe يا داك فهمت. قال لك بلي هذا الفيروس هذا يخلي الناس تتحكم في الناس، يولوا عندك جواسيس ولا اي انسان تتحكم فيه. قال لك وهذا عمي عمر سادلر قال لك بلي كان يتحكم في الناس تاع القرية اللي اجيال، تسمى الحكاية راهي قديمه. وقال لك بلي لو كان يقدر يتحكم كاع في العالم تما خلات ولا تولي عنده القوة وكذا. بس l'équipe، تشوفوا هذاك مول ال béret اللي دربني النهار اللي قتل اليخاندرو، من بعد دار له هذيك الزجاجة اللي فيها هاد الحجرة هذه اللي فيها هذاك الفيروس. قال لك هاد الحجرة اللي فيها الفيروس عندها القوة تاعها presque كيما تاع هذاك عمي عمر. ومن بعد صاد هذاك شغل توسوس له، بعث له هذاك مول ال béret، قتلو ورجع هاد الحجره. donc ما فهمتش، مع ديك les machines تاع Umbrella هادو بعثوهم Umbrella باش يخدموا مع عمي عمر ولا غير هذاك جاي يخدم معاه؟ والله ما فهمت، parce que علاه قال له باللي شغل كنت نهضر معاه بالكلام الحلو والمعسول باش ما يتحلى بليش، وخيلا راهو يخدم معاه au même temps حاب يدير ابحاث باش يحبسوا ولا ما على باليش. L'équipe، لازم نفهم، لازم نفهم. هذيك روحي برك، هذيك الحجره قال له عندها نفس القوة كيما تاع عمي عمر. بصح دوك ما فهمتش انا، est-ce que اليخاندرو كي جاي يخدم مع عمي عمر وراه يمثل Umbrella ولا جاي يخدم وحده؟ دوك انا هذه ما فهمتهاش. واش قال لي t'es sûr ça؟ علاش قالت لي t'es sûr ça va؟ ماشي مليح. ما تقوليش راح يموت، ما تقوليش راح يموت. الشبيبة ديك الشهر عندي درام. دوك نشريو سلاح l'équipe، دوك نشريو سلاح. يا شتك مسلاخي هنا. Tout est en ruine. Cette femme qui nous a aidés, tu penses qu'elle va bien? Ada. Oh, je m'en fais pas pour elle. Mais Tu sais, elle est plutôt du genre coriace. Mais تا كلب تايا سلكتك وبعد قلت له بلي Tu la connais bien? بدات تغير عليا، بدات تغير عليا. قالت لي وين تعرف هذيك باش تجي تسلكك؟ ها؟ وين تعرف جدها يا كلب؟ قلت لها قدر روحك، احنا عندنا رجال، النساء ما يسبوش الرجاله. لا لا خلاص، l'équipe هذه زبانه spéciale واقيلا. ها؟ قلت لي وين تعرفها؟ قلت لها non، c'est juste قرات معايا في ال lycée. قالب تاع بكري، قرات معايا في ال lycée. استنى دقيقة، اوه لازم نجي هنا. حقا رانا هاربين، نسيت. موتي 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 موتي، ماشي ما عنديش الوقت. ها موتي. خلاص راح تموت تموت، علاش؟ What? وشنو هذه؟ موصل الكائنات عم يامر لقى حاجة في باطن الارض تاع القلعة. L'équipe، اصبر اصبر، خلينا نقراو بس حشرات، ما فهمتش. نعاودو نرجعو مليح، normalement من طريق، je pense راهي من طريق. هذيك شغل بلاصة قديمة هذه، هذيك شغل راهي بلاصة قديمة، هذيك شغل من الاثار. Voilà، ها هو باب، ها هو باب. قعدي مرايا، قعدي مرايا، حالة مش تشكر. والله كي عرفتها، والله عرفتها، ها والله كي عرفتها. بعدي بعدي حنبوك، بعدي حنبوك. هاي طريق، OK هاي طريق. ان شاء الله برك يكون يبيع سلاح هنايا. اش ما كاين؟ كاين يبيع سلاح؟ ما في كي تكون تصيب هذه النار هذه زرقاء. واقيلا من هنايا. Voilà، ارواح ارواح ارواح، نحتاجك. ليك تجي ساعة دقيقة ونجي. شرينا سلاح، ما باش est-ce que تحشيت لي ولا لا؟ لا، بدلت كاع سلاح. ليك ليك، شريت هذا وهذا وهذا ال fusil à pompe وهذه خليتها. باش est-ce que تحشيت لي ولا لا؟ لا، mais بان لي سلاح قوي، بان لي سلاح قوي. واش كاين؟ واش كاين؟ ماذا هناك؟ واش كاين؟ واش كاين؟ واش قالت لي regarde؟ واش ن regarder؟ واه ادم مسكينه، اوه سلكتني. Il essaie de m'appâter. شو راه حوس يحشيها لي. شوف هي في الحقيقة هكذا برك، منا نتيري على السلسلة. واو يا جدك، داك السلاح هذا واعر، هذا السلاح هذايا واعر هذايا. واو. J'en ai pas pour longtemps. D'accord. شوف هذه اللي قالها reste là، ça veut dire que راح نتضارب، معناتها راح نتضارب. او ادا مسكينه. واش ما جاش في بالي، انا حبيت نديرها قبله، تسمى انني نفكر خير منه. يا جدك، يا الهي، جيفني بلسانه يدو. يا جدك، بصح شكون هذا البغل هذا الشرير؟ واخا دوك راح نضرب له. اوه رشيقه، الرشاقه ولا بقى؟ خائن، على خائن من وقتاش تا صاحبي؟ القوة المقدسة، ما نحتاجش قوة انا يا خويا، ندير musculation بزاف عليا، ندير sport بزاف عليا، cardio ça va يكفيني. يا جدك راهو يتقيا في المسيح الدجال، المسيح الدجال يا جدك. ماشي مسيح الدجال، عنده بزاف العينين، عنده عين في فمه. يجب هزيمة صادر ان شاء الله اذا قدرنا. السلاح هذاك غير ما شريتوش، لازم نضربوه على العين كيما تاع Resident Evil 2. اصبر شوف، ما عنديش بومبا، ما عنديش بومبا وعلاه. اصبر شوف، لازم نسيو سلاح اللي كيف. واه واه voilà حسنا شوف، voilà والله غير سلاح شباب، ما درتش غلطه كي شريت هاد السلاح، ما غلطتش والله، ما غلطت، ما غلطتش يا جدك، يا جدك، يا جدك. لا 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 لا، ما نحبسش على الذبان انايا. عاونيني عاونيني. Voilà لازم تضربوا على العين. L'équipe درت غلطه ولا غير درت غلطه كي بات كابوسي على ها سبور. ما عندي سلاح. واش من اللغة راه يهدر هذايا؟ واش من اللغة؟ ما عندي سلاح بالله، غير درت غلط على بالك. انت شفت بنادم يعود راح يضرب مع ال boss يبيع سلاح المليح. 7 hours later. رحت انا كي الحابس، رحت بعد كابوسه كي الحابس. هو مليح ماشي مليح، هو مليح هذا مات مات. هذا وحش فرويتي هذايا، هذا وحش فرويتي. يا هو مات، يا هو مات. هذاك شنو كيعاود ياخذ؟ علاش هدرت؟ علاش هدرت؟ علاش يا ربي بات سلاحي؟ وعلاه يا جدك، يا جدك ولا حنش. والله غير بات الكابوس تاعي وندمت والله. ما هذا يا جدك؟ الجنين. Enfin, un look qui te convient, Sadler. واش ندير؟ Je te lasse dedans comme dehors. Dommage. Tu dois écourter ce rendez-vous. واش ندير؟ C'est pas moi le problème, c'est toi. ما عندي سلاح والله، غير كنت راح نشريها، والله غير كنت راح نشريها. اصبر، ريح كيما راك عمي سادلر. Voilà voilà يا كلب، باغي تدير تقتلني المدام. طبعها له في كرشه، قال له سأمنحك القوة المقدسة. خرجوا بالقوة المقدسة، سأخرجك، سأفشلقك بالقوة المقدسة. يا جداك ما حبش يدي القوة المقدسة. اوه عندك واسمو هذيك تاع الحجرة هذيك اللي كان يدي منها القوة، واسمو اليخاندرو. هذيك جات هذيك la capsule هذيك اللي فيها هذيك الفيروس هذيك الصغير، هذيك la capsule هذيك جات تدي فيها ادا، قالت له عاونتك خلاص هذه نتاعي. Ada, tu fais quoi? Le prends pas mal, Léon. Louis et moi avions un accord. T'en fais pas, j'en prendrai bien soin. اليخاندرو كان تفاهم مع هذه باش يعطي لها هذه، عرفتها ولا غير عرفتها؟ L'hélico est là. Tu viens? Je crois qu'on sait tous les deux que c'est ici que nos chemins se séparent. خلاص. Je vois. يبغي الصغارات ما حبش يروح مع هذه. يبغي صغارات، انت كي كبرتي خلاص. Tu ferais bien de bouger. واش عطات لي؟ مفتاح؟ Charmant. مفتاح تاع ماروتي تاعها، مفتاح تاع الطوموبيل. À la prochaine, Léon. Bye bye يا عمري. يعرف يخير، يعرف يخير، يعرف. Elle va où? J'en sais rien. Je comprends pas. Pourquoi est-ce هذيك la capsule هي اللي كان حاب Elle va sauter. Elle va sauter. تفاهمت مع اليخاندرو باش تفاهمت مع اليخاندرو. وشنو هذا واحد راه يبومباردي؟ تفاهمت مع اليخاندرو باش يجيبها لهم، بعد هي ما باش واش دير له، وهو ما باش واش يدير لها. ما عنديش كاع سلاح l'équipe هذاك والله غير حابس، اقسم بالله غير حابس. Jamais شفت واحد راح boss final، راح يضرب على ال boss final ومش مشارجي سلاح. Ici. 2 دقائق. ما تقولش دوك نضرب مع العباد وما انا ما عنديش munitions، والله ما عندي munitions. دوك ما تقولش يجوا لي les zombies. ما تفرحيش، ما تفرحيش، ما تفرحيش، راهم جايين les zombies. راني حاس والله غير راني حاس، والله غير راني حاس. Merci. راني حاس والله غير راني حاس. انا حابس، علاش رحت بعت هذا؟ كيفاش راح نضرب مع جدو؟ ما عنديش munitions، ما عنديش سلاح، ما عندي سلاح. لكن نصدمو direct وخلاص. ما نصدمش، نهرب نهرب اهرب اهرب. يا جدك ليك ليك ليك، واه لك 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 لك. Ils sont perdus sans leur maître. لك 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 لك، هبلوا يا جدك، هبلوا كاع. ايه parce que علاه؟ parce que الملك تاعهم، ماشي الملك تاعهم، الشيف تاعهم، عمي عمر، عمي عمر مات، هبلوا كاع. يا جد ليك ليك ليك، قلت لك ها تحقر تحقر تحقر. لا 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 اسمع لي حينوف، ما تخلطيش فيهم، ما تخلطيش فيهم. يا جدك. Jet ski، jet ski تاع ادا. OK عنقي عنقي كده، tu vas adorer. يا حسرة jet ski مديرين له الدم من تحت معناتها، donc يخرجوا فيا كاش حاجة. لازم بعدت les obstacles. هادو ما نعرفش نسوق ولا. واه جدك هذه ما تقوليش لباباك، normal قولي له سلكني وخلاص. يا قريب ما متنا تحت حجره تحت الماء. يا جدك هذه كاع تحت الارض منا اطاجات. يا جدك الحلوف، يا جدك الاخي. هذه في الفيلم تاع الهند وما تصراش. هاي فرحانة راهي تعيط، هاي فرحانة. L'équipe ما تقوليش هذه la fin تاع ال jeu، ما تقوليش هذه la fin تاع ال jeu l'équipe. هي الخرجه enfin الزح. دوك يخرجوا كيما تاع les films تاع الامريكان voilà، ويطردقوا موراهم وكذا والخلايا بعد تعنقني. ما تقوليش برك la fin هذه هي. عاد برا تخدم ادا. Les explosions تاع شوية retard، moi في les films شغل غير نصوتي طرطق الحال. ادم عم راهي تخدم بصح، ادم عم راهي تخدم. ها Mission accomplie. Elle sera accomplie quand tu seras chez toi. Merci de m'avoir sauvé. La fin, l'équipe. Tu sais, je pourrais glisser un mot à mon père. عقل. Que tu sois mon garde du corps si ça te dit. T'as prouvé que tu savais te défendre. Même s'il faut que tu fasses gaffe avec les couteaux. قلت له ندير لك garde corps تاعي. On rentre. تما هذه هي la fin l'équipe. اوه هذه هي la fin. OK. Condor 1, perchoir à Condor 1, tu me reçois? Réponds. خلاص c'est bien. Réponds, c'est allumé au moins. Léon. دقيقة راني مع المدام. L'équipe هذه هي la fin. صبرت ما نشوفكش حاجة ما يزيدونا فاهم، ما تطلعش كتيبة زيدونا كش حاجة. علاش يا ربي كنت حاب au moins نفهم واش دخل Umbrella، واش دخل l'équipe، ما فهمتش انا واش دخل. اكتبونا في ال commentaire الله يستركم، اللي وصلوا كاع دوك كتبونا في ال commentaire واش دخل Umbrella مع هذيك مع هذاك عمي عمر. ادا قال لك ما راهي تخدم هذيك الحجرة هذيك اللي سرقتها، قال لك عندها نفس القوة تاع سادلر، تما رايحين يسرقوا رايحين يتحكموا في العالم. L'équipe اصبر، هذه الحجرة اللي نهضر عليها. Passe-le-moi. J'ai obtenu l'ambre. Excellent. Juste une question. شكون هذا؟ Qu'est-ce que vous comptez en faire? رئيس العالم. Je ne te paie pas pour poser des questions. Tout ce que tu dois savoir, c'est qu'une nouvelle ère se profile. Une centaine de personnes mourront pour qu'une seule survive. Et moi, je suis le moteur de ce changement. Donc, on parle de millions de victimes. Milliards. Oh! Très ambitieux. ارميها، ارمي. On change de cap. Voilà les hommes، les hommes، les hommes. هاد المرة les hommes ما حبش تعطي له واش هذيك l'appli parce que راح نديرو حاجه. شكون هذاك بصح؟ شكون هذاك؟ هذاك شكون؟ شكون هذاك يا ربي؟ شكون؟ والله la fin. اوه تحمس l'équipe، والله قاعد تحمس. اوه la suite، la suite، la suite. Capcom ديروا لنا la suite، ديروا la suite. والله l'équipe هذاك السيد اللي كتخدم عنده ادا قالت له باللي واش راح دير بهاد هذيك الحجرة هذيك اللي فيها القوة. بعد قال بلي انا نخلصك ماشي باش تقولي لي تطرحي الاسئله. قال لها بلي بصح شنو راح تصرا حاجه، راح يموتوا بزاف ناس. قال لها بالملايير راح يموتوا الناس parce que راح يديروا حاجة ما بيشو شنو هي. هذاك ما ظنيتوش يخدم في Umbrella هذاك. I remember those times the flow. خلاص l'équipe بديت لابل كملوا الحلقة. L'équipe وصلنا في هذا الفيديو. دوكا نقول لكم اذا عجبني ال jeu ولا لا. لا sur 10 نعطي له على 10، نعطي له 7 على 10. L'équipe 7 على 10 déjà راهي مليحة. هو مليح ال jeu، ماشي مليح، mais الحاجة اللي ما عجبتنيش ولا اللي كنت حاب نشوف في ال jeu، كنت حاب نشوف فيس عندهم علاقة ب Umbrella ولا Umbrella مدخله في واش صاري. دوك انا ما علاباليش، ما فهمتش كيفاش اليخاندرو بعثاتو Umbrella باش يخدم مع هذاك الراجل ولا كيفاش راح يخدم معاه، ما فهمتش. اكتبوا لي في commentaire فهموني parce que ما فهمت في جدها والو. كنت حاب ثاني في ال jeu نشوف شغل العقلية تاع les zombies classiques كيما شفنا في Resident Evil 2، شغل la ville والناس كاع ولاو des zombies، راك فاهم كيفاه. هنا الحالة تخلطت، الوحوش، الذبان، العقارب، راك فاهم. هي على بالي بلي لازم يبدلوا في ال jeu، لازم يزيدوا فيه صوالح. حاجة واحدة اخرى ثاني حسيت شغل ال jeu كمل ثمثم، حسيت ال jeu شغل ماشي طويل. شحال درنا 6 les parties ولا شحال درنا 7 les parties برك، بالك انا حسيت هكذا ما على باليش. اكتبوا لي انتم مثلا اذا حسيتوا هكا ولا لا. Mais la fin تاع ال jeu هي اللي خلتني نتحمس بالبزاف. علاش؟ Parce que l'équipe انا ما لعبتش les Resident Evil القدام باش نفهموا مليح. كان عندي PS 1، كان عندي PlayStation بصح ما لعبتهمش. Mais صحابي والناس بكري في وقت PlayStation 1 كانوا يقولوا لي بلي jeu خشين، mais علاش ما لعبتوش ما على باليش. تسمى c'est pour ça قلت لكم راني متحمس كي شفت la fin تاع ال jeu. Donc voilà l'équipe كملنا ال jeu. اقترحوا علينا des jeux واحد اخر، اكتبوا لنا في commentaire jeu يكون فيه histoire شابه وتاع خوف، jeu تاع خلايع، ماشي شرط يكون طويل قصير كيما حبيت، l'essentiel يكون تاع خوف في histoire وتاع خلايع. اكتبوا لنا في commentaire. من ذاك الوقت l'équipe اتهلاو في رواحكم، بالكم روحكم، ديروش قباحه، تلاقاو ان شاء الله قريبا في فيديو جديدة. Tchuss.